درسنا الجديد هو إظهار نافذة حفظ ملف. هذه النافذة من النافذات المستخدمة جدا برمجيا، والمستخدم يطلب إظهار نافذة فايل سيف. هذا هو السطر الخاص بإظهار النافذة. طبعا نحن تم حجز متغير لإظهار الديالوج، وتم حجز متغير خاص بالقيمة الإيجابية والقيمة السلبية yes true true false. وهنا يتم عملية application file dialog إظهار save as. هذا هو الأمر لإظهار نافذة حفظ باسم أو الحفظ، وهنا يعطي أمر لإظهار النافذة. الدرس جديد. في الدروس القادمة سوف نعالج ميزات موجودة في هذه النافذة. نلتقي غدا بأمان الله. معكم المبرمج جورج جوزيف قصبرصون. أتمنى أن تكون هذه الدروس مفيدة لكم. ننشرها كل يوم لتعم الإفادة للجميع. نلتقي غدا بإذن الله.